السلام عليكم، مرحبا بكم خياتي. اليوم راني بالريح لاغريب. هذه وصفة الزعتر درتها لكم. الزعتر مفيد للسعال لانه يحتوي على مواد، على مضادات طبيعية، ومليح فاني يخفف التهاب الحلق، ومليح بزاف للسعال، وخصوصا كي تكوني بلاغريب نديروه يغلي. هاوينا درت لكم طريقة تحضير الوصفة، ونديروه كي نكونوا رايحين نرقدوا نشربوه بالشفاء ان شاء الله.